نهار سدينا ال PC في القهوة، جلسنا وفهمنا واحد الحقيقة اللي بقات محفورة معنا ديما: المنتوج الناجح ماشي هو داكشي اللي كيعجبك انت، هو اللي كيحل مشكل حقيقي لل client. تما طحنا على اول منتوج اللي حل المشكل بزاف المغاربه، البطاريات اللي كيتشارجاو تشوفوا الغاز. تما عرفنا باللي السهير وتمارة اللي ضربنا ما مشاتش غير هكاك، ولكن طموحنا ما حبسش هنا. بقينا ديما كنقلبوا على مشكل كبر حتى لقينا صحاب الفيرمات، الفيلات والاوراش اللي باقا عاد كتبنى. هاد الناس عندهم كاملين نفس المعاناه، باغيين يحضيو رزقهم، واغلبيتهم ما عندهم لا ضو لا ويفي وخايفين من السرقة ليل ونهار. بلا ما نخبيو عليكم، هاد المروره وهاد الخوف حسينا به حتى حنا في البدايه، وعارفين شنو كتعني تشوف رزقك مهدد وما قادر دير والو. تما عرفنا بلي ضروري خصنا نلقاو الحل في اقرب وقت باش نعاونو هاد الناس كاملين. جبنا لكم الحل النهائي، ودير معايا 1000 خط تحت النهائي. تما فين تولدات ال brand ديالنا بروميسل، وجبنا كاميرات 100% بالطاقة الشمسية وال 4G. باش تهنى من مشكل الخيوط وتنسى المشكل الويفي وتحمي رزقك ليل ونهار وب 0 درهم في فاتورة الكهرباء. ولكن بلاتي، القصة ما حبساتش هنا، حيت اللعبة يلاه كبرات وحرب الجودة غتبدا. خليكم معنا في الجزء الثالث والاخير باش تشوفوا الصدمة اللي واجهتنا مع ال fournisseur وتشوفوا التغيير فين وصل.